رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. قاف. और लंबा करें. والقرآن المجيد. والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. وعندنا كتاب حفيظ. फिर से وعندنا. وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. وأنبتنا فيها من
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. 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 رزقا للعباد. رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا. وأحيينا به بلدة ميتا. كذلك الخروج. كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود. وأصحاب الرس وثمود. وأصحاب الرس وثمود. फिर से पढ़े. وأصحاب الرس وثمود. وعاد وفرعون وإخوان لوط. وعاد وفرعون وإخوان لوط. وأصحاب الأيكة وقوم تبع. وأصحاب الأيكة وقوم تبع. وقوم تبع. وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول. أفعينا بالخلق الأول. بل هم في لبس من خلق جديد. بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه. ما توسوس به نفسه. ما توسوس به نفسه. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ذلك ما كنت منه تحيد سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.